هنا المكتب بعت العربية. ماشي، شكرا يا عم احمد. ممكن حضرتك تاخد الشنطة؟ الشنط دي فيها ايه؟ دي متعلقات شخصية. فتشتها؟ ايوه يا فندم فتشتها. فتشها تاني. حاضر يا فندم. ما تفتش، مش عايزين حاجة. اللعب بتاعتي. معلش يا كريم، هجيب لك غيرها. منين يا حصر؟ ما كل حاجة اتحجز عليها. خد يا كوكو شنطة اللعب بتاعتك. أنا أصلاً مش عايزها. خد لعبك يا كوكو. قلت لك مش عايزها. يلا. وقف! وقف عندك! خلف. الراجل ده جه هنا إزاي؟ المديونية اتسددت. وروهم الأوراق. اطلع بره. طلعوا الراجل ده بره. انت طلعت لي منين؟ انا طلعت لك من التربه اللي هدفنك فيها. خلف خلف خلف. معلش يا حبيبي، والنبي ما تودي نفسك في داهيه على شيء. مش ما يستاهلش. خلف. مش هسيبك. خلف والنبي. مش هسيبك. خلف. بتتحامى فيهم؟ بتتحامى في الرجاله اللي معاك؟ مش هسيبك يا خلف. قول وار. ماشي. شكرا يا رجال. طبعا لازم نروح الفرح ونهني ونبارك كمان. لازم نعترف ان فريده انتصرت علينا. خلينا بقى احنا نطلع ناصحين وما نخسرش كل حاجه. ما نخسرش كل حاجه واحنا لسه هنخسر. قلت لكم الاول اللي بتعملوه ده غلط في غلط محدش صدقني. بقى خلوا قدر اللي كنا عايشين على حسه لما يموت. نعمل كده في مراته وابنه؟ يا الف خساره. هو ابويا هيطلقك ياما؟ بس يا بنت اخرسي وتعالي اطلعي نامي. انام دلوقتي؟ انتي سامعه انا بقول لك ايه ولا لا؟ لا خلاص، روح العب مع فاطمه وبيسه ونامي عندهم زي كل ليله.
هو انت زعلانة عشان ابويا بيتجوز؟ يا بنت سيبيني في حالي وغوري بقى. ماشي. مبروك. الله يبارك فيك. بعد بعد. مبروك يا حسن. الله يبارك فيك. مبروك يا ولدي. ألف مبروك. أقعد. مطلوب القبض عليك. مطلوب القبض عليا انا؟ ليه؟ بتهمة قتل زينة ومتولي. ايه؟ انا ما قتلتش حد. اتفضل معايا. طلع يا ابني الكلبشات في ايديه. انا في ايه؟ انا ما قتلتش حد. ضروري في حاجة خلص. النيابة هي اللي تحدد. خدوه. خلف هو في ايه؟ مش فاهم. خلف في ايه؟ انا بريء وما قتلتش حد. ولا دي بريء. انا بريء. يهمك يا أخوي. على فين؟ على جنبك لحد ما تاخد براءة. أنا بريء. أنا ما قتلتش. ولدي بريء. أنا ما قتلتش. خلف. صدقوني. صدقيني يا فريد أنا ما قتلتش. إيه اللي حصل؟ مش فاهم. بريء إن شاء الله. أنا بريء يا حسين. ما تخافش يا حسن. أنا معاك لحد ما تاخد براءة يا ولد أبوي. إن شاء الله. ما تخافيش يا بنتي. ما تخافيش. بريء إن شاء الله. ولدي ما تخافيش يا بنتي. بريء إن شاء الله. ما تخافيش. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.